الأشقاء الفنانين، فنانين جمعهم الدم والفن، واحد أحمد سعد وشقيقه عمرو سعد، اثنين أحمد فهمي وشقيقه كريم فهمي، ثلاثة أحمد مكي وشقيقته إناس مكي، أربعة الفنان أحمد مظهر وشقيقته فاطمة، خمسة الفنان محمد صبحي وشقيقه الممثل مجد صبحي، ستة الفنان ياسر جلال هو الشقيق الأكبر للممثل رامز جلال، سبعة الفنانة إلهام شاهين وأخوها أمير شاهين، الفنانة شيوكار وشقيقتها شاهيناز، المطربة نجاة هي الشقيقة الكبرى للفنانة سعاد حسني، الفنانة وفاء عامر وشقيقتها الفنانة أيتن عامر، الفنانة بوسي وشقيقتها نورا، الفنان حسين رياض وشقيقه فؤاد رياض، الفنان حمد غياس وشقيقه الفنان عبد الله غياس، الفنانة زوزو شكيب وشقيقتها ميم شكيب، الفنانة سميرة أحمد وشقيقتها خيرية أحمد، الفنانة شادية وشقيقتها عفاف، الفنان شكري سرحان وشقيقه سامي سرحان وشقيقه محسن سرحان وشقيقه صلاح سرحان، الفنانة شريهان وشقيقها عمر خرشيد، الفنان عبد الوارث عسر وشقيقه حسين عسر، الفنان فريد الأطرش وشقيقته أسمهان، الفنانة ليلى مراد وشقيقها منير مراد، الفنان محمد فوزي وشقيقته هدى وشقيقته هند، الفنان محمود ذوالفقار وشقيقه صلاح ذوالفقار، الفنانة مريم فخر الدين وشقيقها يوسف فخر الدين، الفنان مصطفى فهمي وشقيقه حسين فهمي، الفنان شريف سلامة وشقيقته منال سلامة، الفنان عزة أبو عوف وشقيقته مها أبو عوف، الفنانة مي سليم وشقيقتها ميسا حمدان ودنا حمدان، نجاه الصغيرة وشقيقتها سعاد حسني، الفنانة نيلي وشقيقتها فيروز.